ام فاروق، الولية ماشية سرحانة كده ليه يا ام فاروق؟ نعم يا اختي، عايزة ايه؟ انا عملت قناة جديدة اسمها زغلول وحرم المصون، اشتركي وخلي الحبايب يشتركوا. تصطبح على الصبح يا ولية واقفلي الشباك، الجو برد. كري ولا ابوك صح. يلا سلام عليكم. وعليكم السلام، يا أهلا وسهلا. نورتنا يا ست أم بازوكا، اتفضلي. اقول لك ايه يا اخويا، انا مش جاي اقعد، هما كلمتين وهقولهم وامشي. 200. لعل الموضوع خير. البصل اللي زغلول جابه منين؟ بصل ايه؟ انا معرفش حاجة. هو انت هتعملهم عليا بقى؟ زغلول يجيب لنا بصل خزين السنة من ابو 40 جنيه. وفيها ايه؟ الراجل كريم وعايز يجيب لكم اللي انتوا عايزينه. انا بقى عارفة جوز على ايه، وعارفة انه ما يعملهاش. اعترف، جوز جاب البصل ده منين؟ جاية متعصبة علينا كده ليه؟ ما تروحي تسألي جوزك. انت اللي هتجاوب، هتقول ولا راح اقول لمراتك الست ألفت اللي انت بتكلمها من وراها؟ استري عليا، استري عليا، الله يستر عليك، هقولك على كل حاجة. بس اوعي اوعي تقولي لمراتي. ماشي، اعترف يا سبع الرجال، اعترف وبطل عياط. زغلول عنده مخزن بصل كان جايبه ب10 جنيه وسابه لحد ما وصل 40 جنيه، وهيبيعه النهارده، يا تلحقيه ما تلحقهوش. واعترف، هيبيع النهارده امتى؟ هيبيعوا بعد غروب الشمس، واوعي تعرفين ان انا قلتلك. طب قول لي بقى مكان المخزن فين؟ لأول الشارع عندكم، مكان معرض السيارات القديم. جايالك يا زغلول. وانت يا اخويا خليك عيط كده من هنا لبكره، ده انتوا رجاله هم ونكد. ايه رأيك بقى في شوية البصل الحلوين دول؟ السلام، ده انت عندك كنوز يا حبيبي، عندك كنوز. اما تزود الفلوس شوية كده، بدل ما يبقوا 35 يبقوا 37 الكيلو. ينفعش يا معلم زغلول، انت لسه جديد في الشغلانة. انا هشتري منك ب35 وابيع ب40، لازم اكسب. ده هتكسب، بس ده انت هتكسب كتير وكتير. يا سلام عليك يا معلم زغلول، ده انت جايب الكيلو ب10 جنيه بس، هتبيعه ب35 جنيه. ده انت اسطورة اسطورة. هتقر عليا؟ جهزت الرجالة خلوهم يشيلوا البضاعة واخد فلوسي. انا قلبي مش مستريح كده. الرجالة جاهزة يا معلم، قول لي بس فين رجالتك؟ لو وصول، اهم شيء الفلوس جاهزة كلها. طبعا طبعا، نحمل البضاعة وكل حاجة جاهزة. نتحاسب الأول، مش هطلع بضاعتي غير لما نتحاسب. تضحك على ايه يا عم البهلساوي انت؟ انا اصلك غبي قوي، اقصد ده انت ذكي قوي، مش لما نعرف الوزن قد ايه وبعد كده حاسبك. ماشي يا سيدي، ادينا مستنيين. زغلول، يما، انجدوني والحقوني. سبحان من خلق وابدع، مين الست الحلوه دي؟ وانت تعرفها ومخضوض كده ليه؟ شكلك تعرفها من ورا المدام. اسكت يا راجل يا مهزأ، اسكت، دي المدام ذات نفسها. يا زغلول مستخبي ليه؟ اطلع. عرفتي مكان ازاي يا بومه؟ هو انا معرفش اعمل حاجه من وراكي؟ بقى انت يا زغلول تعمل كده؟ اه انت فيك العبر، بس عمر ما توقعت انك تيجي على الغلبان. ما تظلمنيش، ده انا كنت هطلع قرشين لله لما ابيع الصفقه. بقى البصل اللي كان بيتباع ببلاش توصله لحد 40 جنيه يا زغلول؟ تخزنه وتعمل في الناس كده يا زغلول؟ صحي ضميرك، صحي ضميرك. بقول لك ايه، انا كده كده هعمل اللي في دماغي، انا ما صدقت اطلع لي بمصلحه حلوه. مفيش فايدة فيك برضه. عموما انا توقعت كده وكلمت الشرطة وهي جاية دلوقتي. شرطه؟ شرطه ايه يا وليه، يخرب بيتك. اهرب يا بهنساوي اهرب. طيرت الزبون مني وبلغت الشرطه، اعمل فيك ايه دلوقتي؟ ادفنك مكان البصل؟ والله يا زغلول لو فضل تفكيرك كده لاسيب لك البيت وامشي، عمري ما اعيش معاك ولا يوم واحد. عندك حق يا ام العيال، انا عارف ان انا غلطت وندمان، بس خلاص الشرطه جايه بعد فوات الاوان. النبي الدراما لايقة عليك يا زغلول، تنفع تمثل. حلوة حتة فوات الأوان الطويلة دي. مادام بقى فيها سجن بسجن، انا هقتلك. يو، يا راجل اعقل اعقل يا راجل، أنا ما بلغتش الشرطة، اعقل. حلاوه يا حلاوه، هروح بقى نادي الراجل وابيع البصل. زغلول، هزر معاك يا ام العيال، انا خلاص ندمان وهبيعه بالسعر العادي. ربنا يخليك ليا ويهديك. استنونا في قصه جديده، زغلول وحرم المصون.
الاشتراك يا ولاد.